لو أن العبد وقف أمام جبل وبه يقين بالله سبحانه وتعالى وقال لا حول ولا قوة إلا بالله، أراد بها إزالة هذا الجبل لأزاله. حملة العرش قال لهم الله سبحانه وتعالى احملوا العرش، فأرادوا حمله ما استطاعوا. قالوا ما استطعنا يا رب. قال قولوا لا حول ولا قوة إلا بالله. نعم، تعينهم على ذلك. فقالوا لا حول ولا قوة إلا بالله، فهم يرفعونه إلى قيام الساعة ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. لا حول ولا قوة إلا بالله، أي لا حول لي ولا قوة إلا بك. أنت اليوم ما تستطيع أنك تحرك ساكن لأن لا حول لك ولا قوة إلا بالله. لو لم يرد الله أن تحرك هذه والله ما حركتها. لو لم يرد الله سبحانه وتعالى أن يجري الدم في جسدك والله ما جرى. لو لم يرد الله سبحانه وتعالى أن ترمش عينك والله ما ترمش. لو لم يرد الله سبحانه وتعالى أن تتنفس والله ما تنفست ولا تفوهت بكلمة ولا سعيت لمكان. من سعى في حرام ومن سعى في خراب لولا قدرة الله سبحانه وتعالى ترى والله ما سعيت.